8 ديال الليل وبيسين شوفي فريمون المراقه ديالنا هي كتسخن. اون سيمين بشي 260 يورو تسالو معايا حتى نتوما. السلامات كيف لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير واموركم واحوالكم طيبه. شو ديزولي كنهضروا اون طو كاين القران ولكن ما صلحليش نقول لهم حيدوا. وي حبيبه تري بيان شفتو ما صلحليش نقول لهم حيدوا القران باش نهضر انا ما جاتش. دونك لا فيديو ديالي كما تشوف لو تيتر غادي يكون واحد لو سيجور في بلجيكا. قلت غنبارطاجي معكم هكا سي ان بيتي بون بلان. دونك جو سوي با انكور سور الا صدق مزيان صدقت لا ميزون مزيانه غادي نوريها لكم. دونك كيما قلت لكم دابا انايا في بور لانستون شويه بروكسل جينا ناكلو فريتور اختي عندهم هنا في بروكسل سعداتكم عندكم ماكله بحال داكشي المغرب فريمون متنوعه جدا الحلال عندكم اغوغو. دونك جينا ناخذ واحد فريتور. كنت جيت واحد المره مع صحاباتي واحد الويكاند وعجبني الحوت ديالهم والريستورون نقي. دونك جبت مسيو وولدي ياكلو. غتشوفوا نوريكم دابا الريستورون شحال نقي وشحال زوين فريمون كيوت. جيت دابا مع الوحده لقيت فريمون خاوي كاين ناس وحدين صافي. فكندير لكم دويره في الريستورون نوريكم شنو اختارينا وداكشي. وابخي ان شاء الله فاش نمشيو لميزون دو فاكونس لو فيلاج دو فاكونس بلوتو نوريكم حتى هو كيداير. جيسبر يكون زوين. المهم هو فيه لي زاكتيفيتي جونغ فيه بيسين شوفي وسورتو اللي زوين فيه سكو كيخليو يعوموا لي فوالي بالبركيني ما عندهمش مشكل. مي ابخي جو سي با الدار واش نقيه ما نقياش الماعن وداكشي هادشي كامل غتشوفوا معايا. بالنسبه للريستورون كيجي في هاد لا رو هادي رو دغالي سميتو ال بيسكادور رو دغالي بروكسل. يسوفي تكتبوها في جوجل غيطلع لكم لادريس اكزاكت. كما كتشوفوا لو ريستورون نقي واللي زوين فيه سي كو الحوت فري كتاخذوا الحوت قدامك زعما كيتباع هكا باقي طري وكتقليه ولا كتشويه ولا على حسب انت اشنو بغيتي. جو بونس كيبيعوه الكيلو ولا ما عرفت اكزاكتومون كومون سا سباس. تاخذي الحوت اللي بغيتي يدوزوا لك في البلانشا ولا قلي ولا اللي بغيتي. وعندهم لي سالاد عندهم لي فريت عندهم زعلوك عندهم داك اللعيبات كاملين لاصوص وداكشي كامل اللي كيمشي مع الفريتور. المهم نخليكم هنا تشوفوا الطراوه ديال الحوت. جو سي با يقدر يكون سورجولي وداير ولكن فريمون تيبان طري وهكا قدامك تتخيريه وكديريه سي فريمون. بعدا كاين انا في باري كيجيني ما كاينينش بزاف. كاينه جوبونس مارينا ما عقلتش كاين شي واحد اخر مي مالي لي فريتور ما كاينينش بزاف. دونك غنخليكم مع هاد لا فيديو ونتلاقاو ابري ان شاء الله فاش نوصلوا لهذيك الدويره اللي هضرت لكم عليها باش نوريكم الديتاي كامل. ايوا صافي هنا عمرنا الكريشه وشدينا الطريق. ما بعداش بزاف على بروكسل عندك شي ساعه و20 دقيقه جو بونس. فريمون الديور زوينين عجبونا بزاف هذيك لا ريجيون. صافي هنايا الدخله ديال لو فيلاج دو فاكونس ولا لو كومبلكس ولا لوتيل ولا ما عرفتش شنو نسميو مي سي سورتو ان فيلاج دو فاكونس كو في اون بارتي ديال لي ميزون اللي كيبانوا لكم هنايا وكاينه اون بارتي ديال لوتيل اللي بغى لوتيل. ودابا نخليكم مع واحد لو هوم تور صغيور نوريكم فيه الدويره كيفاش دايره. هنا مع الدخله كتلقاو حاشاكم لي تواليت. بيان سور جيبوا معكم بابي تواليت هما تيكون دايرين غير واحد. وكاينه لا سال دو بان اللي باش زوين فيها سي كو فيها لا بينوار. نسمحوا لي على الصداع مسيو وولدو كيلعبوا. سميتو قلت لكم لا سال دو بان فيها لا بينوار فيها دوبل فاسك. بيان سور هذا لي سيرفيت ما كاينينش خصكم تجيو معكم لي سيرفيت كاملين ديال الايدين ديال الرجلين ديال الحمام اللي غتوالو لا صابون لا حتى حاجه فريمون لا سال دو بان خاويه يعني كلشي خصكم تجيبوه. سكي اكسبليك لو بري داكشي علاش رخيصه سكو ما كيديروا معاك حتى شي حاجه اخرى زعما كيعطيوك اللوكال صافي. دخل كتلقاو هنا لا سال دو بان وهنا لي تواليت وعاد كتحلوا عاد تلقاو الدويره. المهم بعدا الدويره غير غادي نقيه ما لقيتش لوسخ لا حتى حاجه باسكو كنت قريت دي كومونتير بلي كاين لوسخ. فرانشمون جو با تروفي زعما با تروفي كو الدنيا كانت مسخه. كان كلشي مجفف كلشي منقي. كاين ان كوين كويزين كما كتشوفوا كاين الميكرووند كاين البوطه لي بلاك بلوتو كاين الثلاجه بهذا
الكونجيلاتور، كاين ان كوان صالون هكا فيه جوج ديال لي كانابي، لا شيز اوت، كاينه شوميني، كاينه تلفازه. فريمون داكشي اللي مهم راه كاين، ميم في الماعن كاين ما يدار، فريمون كاين ما يدار. صافي ابخي هنا غادي نطلعوا للفوق، كاينين لي شامبر كوشي جاو الفوق. غنوريكم كيفاش دايرين. غنوريكم لي شامبر دابا. هذه لا شامبر بارونتال كتجي بحال هكا. المهم هما ما كانوش دايرين هاد كان دايرين راسها هنايا، ولكن انا خفت اختي نضرب خفت نضرب راسي مع هذا ما كيصلحش ليا. دونك اللي بغيت نقول لكم سي كو ما كيكونوش لي اوس ديال لو لي زعما لي دغا اوس، وما تيكونوش ديال الماطله، يعني خصكم تجيبوا معكم سينو جو بونس جو بي شي حاجه وكيعطيوهم لكم. بريف انا جبت معايا دياولي، وخصهم يكونوا فريمون كبار لحقاش لو لي كبير. دونك باش يلاه يشد لكم. ودايرين ان بوتي لي هنايا ديال الدراري، هنا لارموار. ابخي كاينه اون شامبر ديال الدراري دايرين فيها جوج ديال هذا لي ماتلا ولا ديال الناموسيات. هانتوما بغيت نوريكم كيفاش تيكونوا دايرين هكا ديكوات بحال هكا، ولو لي بحال هكا سون اوس سون ريان دو تو. دونك خصكم تجيبوا معكم الفراش ديالكم. ها هي لا فيو فريمون ريان ادير، سي وسط الغابه، ما كاين لا صداع لا حتى حاجه. من بعد درت لكم هاد لو هوم تور صور، بغيت نهضر لكم على هاد لو بون بلان. فرانشمون سي ان تري بون بلان. كيف كتبت لكم في لو تيتر، هي اون سيمين بشي 260 اورو، مي سا ديبون ديال هذا ديال لي دات. انا خديت لا بروميير سيمين دي فاكونس كانت 260 اورو. جو بونس واخا مع ذلك ايماجيني لا سيمين ديال نويل، يعني لا دوزيام سيمين دي فاكونس، ومع ذلك ب 500 اورو لا سيمين، يعني سي با دو تو شير، سي تري دوني بارابور البلايص اللي بحال مثلا سانتر بارك وداكشي، هذاك كتلقايها الثمن ليله وحده. غنعاود لكم على لي زافونتاج هاد البلاصه زوين دايرين معاهم كولابوراسيون. مي تيلمون عجبني، عطاتني هاد لو بون بلان واحد صاحبتي كوكو فاتوي، ميرسي بوكو بور لو بون بلان. دونك هي بحال ان كومبلكس ولا بحال تقولي ان فيلاج دو فاكونس فيه بزاف ديال لي ميزون. كاينه اون بارتي اوتيل بلو تاخدو شامبر دوتيل، مي فرانشمون اللي عنده الدراري المهم اعتذر على هاد تقطعات عندي ولدي. دونك قلت لكم سي ان تري بون بلان بور لي فامي. كيما قلت حنا عارفين حنا المغاربه سورتو داكشي كتبغي تاكلي حلال وداكشي. المهم نهضر لكم على كل حاجه بالديتاي. بور الماكله كاين عندهم دي ريستورون، ولكن انا بعدا شخصيا ما كيعجبنيش ناكل في هاد لو جون دو ريستورون. مع كتدخل مع كتضربك الريحه ديال الشراب وداكشي فهمتي اندستريال وداكشي ماشي ديالنا حنايا. مي بون كاين اللي ما عندوش مشكل ياكل داكشي. كاينه بيتزاريا مي جو بونس كتحل غير 3 فوا بار سيمين ماشي لا سيمين كامله. هو كيفاش داير هو ستا كومبلكس بحال اون فوري كبيره وفيه بزاف ديال لي ميزون. على حساب نتوما شحال ديال الناس، كاين دي ميزون ديال 4 بيرسون، كاين دي ميزون ديال 7 بيرسون. سميتو سان بارك، سان بحال شميشه. نكتب لكم هنايا حيت كاينين جوج بلجيكا، كاين واحد من الجهه ديال البحر وكاين واحد هذا اللي من جهه لو لاك، هو اللي جيت فيه انا دابا. سان بارك شي حاجه نكتبها لكم هنايا. دونك كيفاش كدير، كتدخل لو سيت ديالهم. هادشي اللي درت انا، كندخل لو سيت ديالهم، نخلي لكم في لا ديسكريبسيون. كتمشي شوازي لي دات ديالك وكتشوف فريمون لي بري اي سون تري دوني. كطلع لك ليله ما عرفت شي 40 اورو ولا شي حاجه. واللي زوين سي كو عندك الدار ياك فيها كويزينه، فيها زوينين زعما ان كوان سيجور، فيها بلاصه ديال النعاس، وعندك لاكسي لا بيسين شوفي توت لاني عافاكم. ولا بيسين شوفي فيها اللعب وكلشي بالنسبه للدراري الصغار. واللي زايد زوين بالنسبه للبنات اللي دايرين الحجاب سي كو زاكسبت لو بوركيني، ما عندهمش مشكل هكا ديال البنات تلاقيت معاهم كيعملوا البوركيني اوكان بروبليم. دونك هذا سي ان بلوس. البلاصه جات بعيده على باري بواحد 4 سوايع و20 دقيقه، 4h20 minutes. الا جيتي من بروكسل عندك واحد 1h20 باش توصلي لبروكسل، ما بعيداش بزاف على بروكسل. دونك فرانشمون بور لو بري تمشي واحد 4 سوايع ونص في الطوموبيله وتوصلي. عندك دويره وسط الغابه وفيها بزاف لي زاكتيفيتي. كاين البولينغ، لي زاكتيفيتي بايونت ابار، كاين التنس، كاين البولينغ، كاين كيدز كلوب. فريمون كاين بزاف. غتدخلوا لو سيت ديالهم غتلقاو يعني بالنسبه لي عنده الدراري صغار اي فون با سونويي. عطا الله ما يدار. اي فرانشمون يضلوا غير في لا بيسين صافي راك تفرقي شويه معطله، تضربي واحد البغاش مزيان، تمشي تضلي في لا بيسين، ترجعي تاكلي. لا بيسين كتسد حتى 8 عافاكم. دونك سي ان بلوس يعني كاين ما يدار زعما ما تخرجيش من لو فيلاج، تبقاي غير هنايا. كاين ان بوتي لاك. شنو كاين اخر؟ يعني تقدر تجيبي لو فيلو، التروتينات لولادك وداكشي
ترونكيل. المهم سمح لي انا كنتصور في الدخله ديال الدار، هي الواحد البلاصه الوحيده اللي فيها ليكليراج زوين. الدار واخا هكاك الضويوات اللي دايرين فيها الصفرين ما مضويش مزيان، مي بون ماشي هذا هو المهم ليكليراج ولا التصوير. المهم هو انني بغيت نهضر لكم على الدار. كما قلت لكم لو بري ديالها، حنا خدينا دار ديال 4 بيرسون، حنا 3 دونك خدينا دويره ديال 4 بيرسون. ما بغيتوش الدار كاينين قلت لكم لي شامبر دوتيل تا هما ابوبري لو ميم بري. كنتو فوزيت نومبرو كتاخذوا دار كبيره. سينون بالنسبه للماكله انا شنو درت؟ جبت معايا ماكلتي. عندي صحاباتي اللي كيعرفوني عارفيني بعكاكا في الماكله، دونك جو مانج با نامبورط كوا. خصني داكشي يكون بنين، خص داكشي يكون مغربي، فاهم؟ ماشي ضروري مغربي، مي خصني نبنى، ضروري خصني نبنى. مي شنو انا كتبان بحال اللي فيا الحنه. دونك شنو درت دي بلا هكا كونجليتهم مع دابا الحال بارد. دونك جينا في الطوموبيله جيت درتهم في هذاك البلاستيك، دوك لي بلاستيك هكا تيرميك بقاو ليا قاصحين كيف ما جبتهم. جبت واقيلا 3 بلا هكا كونجلي، دخلتهم الكونجيلاتور. كاين ان بتي كونجيلاتور، كانت لي ليجا فيها واحد الكونجيلاتور صغيور. جبت معايا كسكسو يضحكوا عليا وجات تماره. نو مي فرانشمون جبت معايا غير لاصوص ديال الكسكسو والتفايه والسميده. خديت هذيك السميده ديال فرنسا غير اللي كدير عليها الماء وتخليها زعما كيما دير. دونك هادشي درت في الماكله. وجبت دي بات هكا، دي بان ساندويتش، دي تروك هكا باش نديبانيو. سينون كاينه بيتزاريا، مي دابخي لي كومونتير اللي قريت سي كو قال لك غير هي هذيك غير لي بيتزا غير سورجولي زعما ماشي بيتزا زوينه. مي بون اتيستي شي نهار نجربوها. كيما قلت لكم بروكسل ما بعيداش الا 1h20، دونك يقدر اللي خفيف ما عندوش مشكل مع الدراري يقدر يمشي لبروكسل يتغدى ويجي، يمشي يجيب الماكله يتغدى. كاين واحد كارفور ماركت ما بعيدش واقيلا 10 مينوت من هنا بالطوموبيله. كاينه سوبريت وسط هذا وسط الكومبلكس، كاين واحد سوبريت تقدروا تقداو منها. دايرين هما لي سيرفيس ديال بغيتي مثلا فطور بوفي وداكشي. انا جو بريفير اختي ندير لي بغاش ديالي لا كانتي على راحتي. فريمون تقديت معايا كلشي، جبت معايا كلشي مقاد من تماك، ما محتاجه حتى شي حاجه. جبت معايا الزيت العود، جبت معايا الزيتون. انا غادي نبارطاجي معكم الفطورات اللي غندير في لو سيجور وداكشي. جو فوا تقدر تجي لا فيديو طويله نقدر نقسمها على جوج. بغيف دونك بالنسبه للماكله هادشي اللي قلت لكم. سوات تجيب معكم داكشي طايب من عندكم، سوات تجيبوا دي تروك اللي تديبانيو بهم هكا، لي بات، لي ساندويتش، لي نوي، دي تروك اللي دغيا كيتصايبوا. راه كاينه الكوزينه الماعن كاينين، يعني كاين كلشي ياس كيفو. كاين لي زاسيات، كاين الكيسان، كاين المقالي، كاينه مقله وحده بليتو، كاين الكاسرونات. دونك كاين داكشي باش ديبانيو ما كاينش مشكل. اللي خصكم تجيبوا معاكم بالنسبه للبنات اللي غادي يجيو لهنايا. دونك اللي خصكم تجيو معاكم لي برودوي دو ميناج، ماشي حنا ما جايينش نديرو الميناج، مي بون دي تروك هكا دي لانجيت باش غتمسحي ملي غتاكلي، ليكيد ديال الماعن، شويه ديال جافيل بور لي تواليت. هادو زعما ايساي دو بريفوي باسكو ما كيحطوا حتى حاجه هما والو فريمون حتى حاجه. دونك هادشي حنا مهم عندنا حنا العيالات. هكا دي شيفون دي لانجيت، الفوطات ديالكم بيان سور كيما قلت لكم، لي درا حتى هما تجيبوهم. شنو سيدي ربي شي جفافه سورتو بالنسبه للدوش. راكم عارفين فاش كدوشي وكتنزل لك كتزعلك لك هذيك الدنيا، ما حاطين والو، حاطين اسبيراتور ما صالحاش للماء. فوالا هادشي اللي خص يتشاب. كيما قلت لكم لي اوس دو كويت، لي اوس دو ماتلا وداكشي سوا تكريوهم من هنايا. جو بونس كيكريوهم، انا جي با دوموندي باسكو جبت معايا دياولي. صافي هادشي اللي خاص. سولي تبارك الله. مي فرانشمون افيك فو لو بري راه انا باقي لحد الان تنقول راجل ما يمكنش يكون هاد الثمن. تقول لي ما يمكنش او 260 ولا 280 من السبت حتى للجمعه، وداخل فيها لا بيسين، اكسي بيسين تمشي فوقاش ما بغيتي من 10 الصباح حتى 8 ديال الليل، وبيسين شوفي فريمون كتدخلي سخونه الدنيا، وبيسين غزاله. انا نحط لكم من بعد لا فيديو تشوفوها. وما كاينش اللي كيشوف ديك الشوفه ناقصه بحال فرنسا ديال راك دايره حجاب ولا لابسه البوركيني ولا شي حاجه، ما كاينش. حيت فريمون تبارك الله بلجيكا راه معروفه عامره بالعرب ولا سورتو المغاربه. دونك كاين البنات لابسين البوركيني زعما بوغ شي حاجه عاديه، بحال لابسه مايو دو بياس، بحال اون بياس، بحال البوركيني. وهذا عامر بزاف بلي فامي. بانوا لي البارح فاش مشيت دخلت لا بيسين كاينين لي فامي بزاف، الوليدات الصغار داكشي. وهادشي راكم عارفين هادشي اللي خاص الدراري الصغار، خاصهم شي حاجه فاش يتلاهاو. الدراري الصغار ماشي ديال تديهم واحد البلاد جديده ويبقاو يكتشفوا معاك، سورتو فلاش صغيور بحال هكا. قياس ولدي وداكشي مازال ملي كيولي عندهم 9 سنين 10 سنين صافا، ما قياس ديال ولدي وداكشي باغيين غير يلعبوا، باغيين غير الماء، باغيين غير ينقزوا.
دونك هادشي اللي كاين. دونك جيسبر نكون جاوبت على كاع الاسئله اللي غادي تطرحوها. سينو نيزيتي با خليو لي الاسئله ديالكم في انستغرام نجاوب عليكم. دابا غادي نخليكم مع غادي نديرو اليوم في لا جورني في هاد لي سيجور كامل ان شاء الله. شوف هاد لي سيجور هادو تهليت فيهم. نو مي فرانشمون هاد البغرير ما صيبتوش، انا جبت معايا اتاي والسكر والنعناع وداكشي، مي البغرير والمسمن خديتهم واحد البولونجري في بروكسل وعندهم داكشي زوين. ايوا كل نهار كندير لهم برانش في شكل البنات اللي متبعيني في انستغرام غادي تشوفوا، وفي الاخر الفيديو نخلي لكم التصاورات ديال لي برانش اللي درت. انا خديت ان جو دورانج بريسي من هذيك البولونجري نيت. بغيف المهم كنحلقوا على الطويبله في الصباح. عرفتوا واش كتكون لي فاكونس كتشهي داك لو برانش مقاد مزوق، واخا راك انت اللي كضربي عليه تماره باش توجديه. ومن مورا الفطور المغربي خلاتها ماما شافتني قالت لي انت بنتي فقتي بكري صايبتي البغرير. هادشي قلت لها لا با سو بوين. غير واحد سميتو البولونجري في بروكسل سميتها موكادور، فريمون عندهم بغرير زوين مسمن زوين. دونك درت لهم برانش مغربي. دابا غنمشيو نضربوا دويره نكتشفوا الاجواء نكتشفوا زعما شنو كاين اوزالونتور. كاين نورمالمون واحد لو لاك غنمشيو نشوفوا، بانوا لي واحد لي بتي كانار مشيشات وداكشي. ديو محمد عزه لهادشي ديال الحيوانات يموت عليهم، وغنديكم تساراو معايا حتى نتوما. Oui, maman. ها نتوما امود حداقه الزيت. جايب معايا لاصوص ديال الكسكسو، جايب معايا التفايه. اختي انا ما كنلعبش مع الماكله حتى ساجي ديال الماكله. جايب معايا التفايه. هنا كاينه فلفله حاره، وهنا ما جبتش الكسكاسو البرما، غير هاد الكسكسو ديال لي فرونسي. غادي نفتلو بشويه ديال الزيت ونزيد عليه الماء طايب ونخليه، وها هو الكسكسو ديالي واجد. المريقه ديالنا ها هي كتسخن، والتفايه درتها في الميكرووند حتى هي سخنات وصافي. هو كسكسو واجد. هانتوما السميده الكسكسو ها هو وجد. Encore Très bien. Et la sauce pour prendre les pièces. Attends, on va le prendre lui. Attends, tu laisseras pas. ومن بعد داك الكسيكسو اللي وريتكم دابا غادي نمشيو نديروا لا بيسين. كما قلت لكم كتبقى حتى ل 20 دونك انا لا عرفت نخرجوا دابا شي بونس ل5 دابا ويش ل5 العشيه، وغادي نصور لكم لا بيسين. ولكن راه الجو هنا راه ما يمكنش، ما كتعرفيش 9 الصباح من 7 العشيه من ما عرفت شنو. المهم انا بسبب الكاين اللي كنت وريتكم في الصيف خديته من الي اكسبريس وصافي. ندير لكم بحال هذيك ديال ها نتوما معايا. صافي هنا كتدخلوا من لا ريسبسيون فريمون دايرين ديك لا ديكوراسيون نويل داكشي ديالهم. دابا هما راه الاحتفالات بارتو، مي فريمون الجو زوين وداكشي مقادين ومزيان. انا حمقني سورتو. عرفتي سورتو حنا عزنا لي بون بلان، سورتو فاش كتبان لك حاجه زوينه ورخيصه صافي كطيري بالفرحه. لا بيسين كيما قلت لكم شوفي نقيقيه، دايرين فريمون كلشي. كاين جاكوزي، كاين جوج ديال لي جاكوزي. كاين واحد هذا بيسين اكستيريور هذيك سخونه، مي كاينه على برا زعما منك للسما. كاينين هاد لي بيسين هكا كبار اللي كاينين لداخل. اللي عجبني كثر سي كو فكروا في كلشي، جونغ كتلقاي الكراسه اغوغو مع الطوابل، يعني جيبي ماكلتك سي تو في مانجي سور بلاص تو بو تجيبي معاك ماكلتك. كاينين لي هذا لي بيرسو بور لي بيبي فين ينعسوا. هنايا كاين كيما قلت لكم الجاكوزي، كاينين جوج ديال لي جاكوزي هكا كتقدري تدخلي مع الناس وداك الشيء ماشي مشكل. كيما قلت لكم لي بيرسو فكروا في كلشي فهمتي، لي ريلاكس لي بيرسو هكا بور لي بيبي، طويبلات هكا تجلسوا فيهم ترونكيل زعما ماشي كيتكراو ما حتى حاجه. كلشي فابور داخل في لو بري اللي ديجا خلصتي. صافي هنا غادي نخليكم غير تشوفوا شويه. يا اوسي لي جيلي ولي بوي ما تحتاجوش تجيبوهم معاكم. كاينين لي جيلي كاينين لي بوي ما تاخذوهم هكا، هما غيبانوا لكم اورانج وبلو. هادوك محطوطين كتاخذيهم اللي يدخلوا عنده الدراري صغار كياخذوهم ترونكيل ما كيدير معاهم حتى واحد. صافي هذا هو لو طور في لا بيسين. ما بغيتش نبقى نصور بزاف باسكو سي انتردي. هنا كاين ان سوبر مارشي حكا لداخل، الا بغيتو تتقداو نخلي لكم امشي دي فيديو تشوفوا راه حتى هو فيه ما يدار. وصافي هنا كاين داك بحال اون فوري كيبقاو يلعبوا فيها الدراري وداك الشيء. ولي زاكتيفيتي راه تدخلوا لو سيت ديالهم غتلقاو كاع لي زاكتيفيتي اللي عندهم.
وبالنسبه لي بخي راه كتمشيو لتماك سور ريزيرفاسيون. البولين جو بونس داير واقيلا شي 18 اورو الساعه، كتريزيرفي لا بيست ليك نتيا ولا فامي. فوالا ها هو لو سوبر مارشي فريمون كبير. انا في الاول كنت غنلقى شي سوبرات غير صغيره، مي فرانشمون كبير، فيه البيض، فيه الزبده، فيه الياغورت، فيه تو سكو فو فولي، فيه الخضيره. و با لوا ا 10 مينوت بحال هكا كاين واحد ليدال، وكاين كارفور، كاين اكسيون. يعني زعما ما ديك التقديه اللي ديت معايا كون حساب لي غادي يكون هادشي ما نديهاش معايا. سينون كلينا سور بلاص بيتزا مي ما كانتش زوينه، دونك بغيت نمونسيونيها ليكم بالنسبه للناس اللي غيمشيو. بيتزا كانت حالتها ما كانتش بنينه كاع. المهم جيسبر تكون استفدتوا من هاد لا فيديو. هي راه لو ميم برينسيپ ديال سانتر بارك، تا هما حيت سانتر بارك تا هما في فرنسا كيخليوك تعومي بالبركيني، غير هو بور بوكو موان شير. وكاين واحد اخر حدا البحر، غنخلي لكم السميه ديالو حتى هو في لا ديسكريبسيون. هنا بارطاجيت معكم غير شويه ديال الماكله اللي كنت طيبت، كنت كنحط سورتو سور انستغرام، دونك ما كنتش كنفيلميها اليوتيوب. وسور سو نقول لكم تهلاو ليا فراسكم، اي ا تري بيانتو في نوفيل فيديو ان شاء الله.